غمضي. نوار، لا لا والله لا، والله لا. ماما عم بغش. غمضوا كله مغمض. okay كله ما عم يشوف. الله يلعن ابو اللي عم بيشوف ما عداي. okay يلا المافيا تفتح. المافيا تقتل. ممنوع الحكي اثناء اللعبة. المافيا تغمض. البنت تفتح. البنت تحمي. البنت. والله للأسف الشديد خسرنا حدا من الشعب. صار واحد. no. مين؟ البنت حمت، البنت حمت منيح. حمد. البنت ما حمت الشخص الصح. يلا راحت. والشخص اللي مات دلعه دورة. اعطيني ورقتك بدون ما تورجيها لبني ادم. انتوا هلا ممنوع تحكوا، قولي لها ممنوع تحكوا ولا شيء. ايوه ولا ممنوع. يا جماعة هلا تفضلوا. شو نوار شو بك؟ البنت حمت غلط، ما توقعت. مو غبية. ما بصير. عندي ماما. لا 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 لا. هيك بدون. لا نوار. شلون يعني ماما؟ okay هلا okay البنت حمت غلط. ماشي، تناقشوا، نحن بنقاش. لازم يكون سأل مين له نية يقتل دلع؟ مين له نية؟ عامل بقلبه. مين له نية يقتل؟ كمان صح. أيوة والله معك حق نوار، نوار 100%. كل اللعبة. حرامي. طيب خلينا نعرف كل واحد بمين شاكك. خلينا نصوت. خلينا نصوت. طب انا بيسوى لا انت متي خلص. ايه خلص، بس انت هلا الدق الجاي بتضلي مفتحة عيونك معنا عادي عشان انتم متوا، ففيكم تشوفوا، فهمتوا؟ يلا ماما اسمعوا، هدوء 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 هدوء. هدوء في القاعة. ماما عمي بتصوتي؟ وديع. وديع ارفع اصبع. ليه؟ هي هيك، بعدين اخر شيء بتقول لا ليه. طب سؤال، بس سؤال قبل، هلا قد صوت علي وطلعت مو مافيا، مين بيخسر؟ انا ولا هني؟ هن، لانه الشعب إيه، بيخسر. تمام. ايه. انت شاطر ما قدرت. حط واحد. ما راح برر ولا حرف. انت لا بلا لازم تبرر عشان ما تطلع. يلا، بالعكس. إيه، ماشي. كالعادة بتعرفوني انا بمين بشك. نوار. نوار ارفع اصبع. oh my God، بس انا دور. خلص دورك، بعدين بتبرر. ممنوع تبرر بعد. بعدين تبرر، بعدين لا، بعدين. لا، انا دوري. ايه. لا، تصويت تصويت. لك دوري، خليني. هي صوتت علي. أنا دوري خليني. هو دوره هلا بالتصويت عمري. انا برايي اول دور ما نصوت على حدا ليبين شو غاية المجرم، المجرم اللي قتل دلع. لا بدنا نصوت. بده يقتل واحد ثاني، ساعتها فينا نربط يمكن. بجوز يقتلني مثلا. ما بعرف. شكيت فيه مثلا يخلص مني بيقتلني وبيقول لي خلص انت طلعي من راسي. ممكن. بس هلا انت اعطيتي حجه للمافيا انه إيه، عن تقتلك جد. عشان يشككوا بنوار. يعني فهمت.